بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين। आप मेरे साथ पढ़ो। এখন আমার সঙ্গে পড়ুন। الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين। अब दूसरा आयत, এখন দ্বিতীয় আয়াত। الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم। अब तीसरा आयत, এখন 3 নম্বর আয়াত। مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. চৌথা আয়াত। إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. نمبر 5. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. نمبر 6. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. एक बार गौर करके सुनो। एक बार मन दिए सुनो, আমি তিলাওয়াত করতেছি। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم.